guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم فعالية الفيديو، فعالية الفيديو هي رح نعيش أم وبناتها ليوم كمان. طبعا أنا الأم وماريا وآية هم بناتي. طبعا آية ال baby وماريا هي البنت الوسطانية بالحقيقة. هلا نحن ترتيباتنا أنا ماريا آية، ف علشان هيك كل واحدة وهي هذه حلا أكبر واحدة. حلا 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 أكبر واحدة. ماريا يعني. خلينا هلا أحط سيارة عشان خلينا نروح. ماريا كبلي حالك كبسة. آية ورا ورا. حطيت سيارة. هو فيها baby شوي، بدي أشيل ال baby بالأول. آية ورا ورا. okay okay. آية ورا ورا. ماريا خلص. آية ورا ورا. ماريا يلا بسرعة قبل ما تيجي البنت هاي، بسرعة تعالوا. ايوه طبعا حطيت سيارة ثلاثية عشان ما حدا يجي معنا وهيك. لا أرباعية. أرباعية. بحب ابني فوق فوق دايما اذا ما في حدا باني، يا رب ما يكون حدا فيه. لا في free Palestine بنات هات الاخضر. حطيته اسود وصار بيت هكر. oh my God. okay ايش نبني بيت؟ ما اعرف. ما عارف؟ ما عارف. okay الصراحة أنا جاي على بالي نبني هذا البيت، ولو نحطه أسود بطلع عن جد. حط أشياء baby. okay شوي في كبنين للبيبيات. كبنين مرحاض مرحاض مرحاض. احكي له لو سمحت. هلا هلا نوزع الغرف، انه كلنا نعيش بالطابق الفوقاني، لانه هلا انا بكون نايم عندك. تفضل توازن. قولي لماريا تكبري حالك كبسة. ماريا كبري حالك كبسة. okay هاي غرفة الأم والأب، الأم والأب، الأم وال baby. يا غرفتي. هاي أعتقد غرفة ماريا. وأمرات أقول لك آية أنت بتنامي بهاي الغرفة، بس لما تخافي بتيجي عندي. أنا جامعة. آية أنت بتنامي بهاي الغرفة، بس لما تخافي بتيجي عندي بتنامي. أنا جامعة. لا شو جامعة، مدرسة. ماريا كبري حالك. كبرت كبرت. يا اخوان فرجيتكم شوي اشوف ماريا بركي تكوني اكبر مني. واقفة. ايوه خلص تمام. هلا انا وياك بزعل منك. شو رايكم بال skin الجديد؟ غير لون شعري. مين هاد؟ تولي تولي. انا ناسي اسكر باب البيت. على اي واحد؟ تعالوا اعملي لكم تحكم. مستحيل لحديت الان ما في حدا يعرف شو هو التحكم. ايش عشان تقدري تنامي. وين رحتي؟ ايش كنت بدي اعمل؟ ايش كنت بدي اعمل حلا؟ ايش كنت بدي اعمل؟ آية حلا ايش كنت بدي اعمل؟ ايه؟ ايش كنت بدي اعمل؟ تغيري لون شعرك. okay تعي آية نطلع نلعب بالحديقة. لون شعري بالحقيقة خمري. خمري؟ خمري. لا. ماما خلينا نروح على الحديقة نلعب. استنى ما بدأ. يلا هاي بدي افتح لك اياها عشان دايما لما تزهقي تطلعي تلعبي. ما بدأنا ما بدأنا. حطي مرحاض baby. ايه؟ ما في مرحاض baby الا بهذا تبع الحضانة فيه بس. لا هلا بعرف. ماريا بس تبع الحضانة بتكبسي على المرحاض بصير. لا لا اطلع فوق، فوت على الحمام. ليش طفيت علي؟ فوت على الحمام. نحط اشياء اطفال. ها شوفي بتقدري تحطي اي baby. وين المرحاض؟ هيا ها بتقول انه حمام baby. كيف يعني؟ المرحاض يكون عليه اشي لل baby. هلا لا تشوفيني لا تصوريني. okay يا جماعة ماريا طبعا هي طبعا حنوقف الفيديو عبال ما يجهزوا البنات. okay هيني هلا انا عم اغسل الطباق علشان اروح واطبخ لهم ويكون يعني عندنا اطباق، لانه بشوف شو اطبخ لهم اليوم. هلا طفي الاضواء. خلص. هلا انا حكيت لهم يناموا، بطبخ بكرة الصبح. يلا يا بناتي روحوا ناموا. خلينا نطفي الاضواء، نطفي الاضواء علشان خلي الممر مشغل. ايوه طفيت الاضواء. نفسي اعرف ليش الحمامات مضوية وما في حدا فيها. ما بعرف ليه مضوية بس. تمام، خليني انا كمان اطفي واروح انام. خليني اروح اشوف بناتي اذا نايمين ولا لا. ايوه يا سلام، امشي على الهدوء. حلا اسمي لميس. لا سارة. اشوف. أنا سوسو. يا سلام، اطلع اشوف لانه مش شايفة ولا اشي. خلص بنط على التخت. احنا ايش بدك تسمينا؟ هلا خليني اروح انام بكرة الصبح عشان اشتغل. يما خليني انام هون عند ماما. بسم الله، فكرت في كاميرا بتقطع راسي. في صوت كتير عالي. انت اجيتي عندي تنامي؟ Okay خليني ارجع انام انا. ماما كيف بطلع؟ ماما بدي مي. يلا هلا بنزل بجيب لك. جبت مطرة مي عشان رح تضلها تطلب مني مي، فهلا خليني اطلع واجيب اعطيها اياها. عاد انا انبسط نعس. تفضلي. بدك اشي غير هيك؟ لاني بدي ارجع انام خلص. ماما زهمانة. ماما زهمانة. ايش بدك يا ماما؟ زهمانة. يلا روحي على الحمام خلص، احكي لي لما تخلصي. تعي هون على الحمام هاد. اخ رحت بقى حمام عشان تعبني كمان كتير. ناديني بس تخلصي. تعالي.